سلام الغزالات، كبيرين لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بغيت نبدا المقدمة باش بداو الطوموبيلات كيدوزو. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير كما ديما. غادي تسمعوا الصوت ديالي شوية كنهج، لان غادي نمشيو نديرو واحد ال goûter خفيف حدا الواد. عرفتوا اليوم البارح كتحيدات حلينا ال confinement، ولكن بزاف الناس كيخرجوا، المحلات عامرين يعني. وانا عندي الدراري صغار ما كنبغيش نخرج غير هكاك. مازال الا كان شي تقضيه بحال هكا ولا les courses ماشي مشكل، ولكن غير باش نخرج هكاك وهو خلاو الناس الامازيغ. تحية اليوم من هنايا. وبالمناسبة كنشكر الناس الجداد دخلوا عندي القناة، كنشكرهم واحد واحد، وفيهم بزاف لي امهات كنشكرهم حتى هما، وتحية ليهم بزاف بزاف بزاف. وكنشكر على راسهم الوالدة ديالي، وكنشكرها بزاف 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 بزاف، هي والوليد اللي يبقى فيه الحال. والله يحيد علينا هذا الحجر الصحي ونمشيو نشوفوهم ان شاء الله، ونديرو بزاف ديال الفلوغات ان شاء الله تما في مدينة الصويره. ايوا ان شاء الله هذا وكان. المهم راجل سبق والدراري هما تما، وانا غادا كنتمشى بشوية. ما نقول لكمش البارح جبت واحد الربحه في هاد البلاصة هنايا، كان الشتا وكنتمشى ونازلة من هذيك البلاصة، والربيع عرفتي الا كان فاز كيزلق، وانا نجيب واحد الربحه. قلت لاختي تقول لي ضحكات عليا، شبعت عليا ضحك. شوفوا هنايا كاين الماء لتحت، ولكن ماشي بزاف ماشي بزاف. عرفتي شنو دابا تليفوني رديت لي البال لقيت فيه 15%، داكشي علاش ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو باش يبقى ليا ما نسجل. المهم كي قلت لكم غادي نمشي ندير واحد ال goûter هنا خفيف ظريف، وانا وراجلي ووليداتي سوسو امير. ايوا هذا وكان واحد المفاجاة خفيفة ظريفة في وسط الفيديو ولا في الاخر الفيديو. المهم علينا، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتشجعوني. وكنشكر بزاف الناس اللي دخلوا عندي للاواخر، بزاف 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 فرحوني ب les commentaires ديالهم الغزالين والبصيمات ديالهم، كنشكرهم بزاف بزاف. كيبانوا لي الطوموبيلات بزاف، نتمنى غير تكون بلاصتي كما العادة خاوية. شوفوا الماء تبارك الله، كنسمع الصوت تاع الشلال من هنايا، نتمنى غير تكون بلاصتي تما خاوية. المهم نخليكم معايا دابا، سبقوني غادي نمشي نسبق تما ورجع نخليكم فاش نوصل تما غادي نهضر معكم. الحمد لله بلاصتي بعدا خاوية. دابا بانوا لي الطوموبيلات هنايا كيسحاب ليا عامر الناس جالسين. حنا اللي كنجلسوا الناس راه كيجروا ويديروا الرياضة، حنا تمشينا شوية بدينا نهزو. لا كاينه الرياضة ان شاء الله في الطريق. تليفوني كيقول لي charge. او تبارك الله الواد عامر، ماشي عامر ولكن فيه الماء بزاف تبارك الله. صوتو سمعتو من لهيه صوت الماء. ايوا هذا وكان. هذه هي البلاصة ديالي، كنجي لا قريبه الا شفت راسي نديباني باش نخرج انا والدراري، باش نبغي نخرج. الا بغيتي تقطعوا الجهة الاخرى كتقطع مع القنطرة وكتمشيو الطواله. هذه هي البلاصة اللي كنجي ليها فاش كنشوف راسي ما راسخاش ليا نخرج لشي بلاصة بعيدة وعيانه داكشي، كنجي غير هنا كيبدل الجو كنرجع للدار. ايوا نخليكم معايا نوجد طبيلتي تما. وهذا وكاين كما قلت لكم، جيت لقيت بلاصتي راه خاوية، صايبه واحد القهوة خفيفة وشي كيكة صايبتهم. دابا نحط لكم الفيديو ديالهم في القناة، بالزبيب كيكات للدراري الصغار وقهوة كما العادة كتجي معايا قهوتي. ها هو الواد كما قلت لكم عامر تبارك الله. عرفتي ما كانش غير تقيسي هذاك الماء تلقايه مكونجلي كاز كاز بالبرد. المهم شرب قهوتي وانا معكم. شوف تبارك الله كي دايرة الدنيا. عرفتي شحال من مرة عاودت هذا الفيديو وليداتي ما خلونيش بسليماتهم، غير كنهز التليفون وكيقربوا ليا حتى هما كيبغيو يبانوا. المهم علينا كما قلت لكم، ما تنسونيش، انا اول مرة كنبان معكم في القناة، ما تنسونيش من les likes وشجعوني ومرحبا بيا عندكم. دابا مقابله مع الشميشه صوري قالت لكم. هو كما قلت لكم سمحوا لي التليفون déchargé ليا تما، داكشي علاش ما قدرتش نكمل معكم الفيديو. وجيت للدار دابا راه كنشارجي فيه وقلت ندير نهاية الفيديو. وكما قلت لكم سبق قلت لكم هذا اول فيديو اللي كنظهر فيه على القناه، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما تنسونيش من les likes. وبالنسبة للتعاليق كلهم غزالين من فاش بديت، الحمد لله لحد الساعة كلهم تعاليق زوينين بحالكم، ما عمرني سمعت شي كلمة خايبة. كنشكركم كلكم واحد واحد، وكنشكر الناس اللي جداد اللي دخلوا عندنا، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وان شاء الله نتعاونوا مع بعضياتنا وكل واحد يوصل المراد ديالو. الا كانت نيتو زوينة وقلبو بيض كل واحد راه غادي يوصل المراد ديالو ان شاء الله، غير الصبر وصافي. راه كلشي كيتساعف، ولا كنقولوا كنساعفوا مع بعضياتنا باش كل واحد يوصل للحاجة اللي بغا، ولكن تكون مزيانه، ما غاديش تضر شي واحد، راه غادي يوصلها. وكنشكر عندي بزاف المتتبعات الامهات، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف، وعلى راسهم الوالدة ديالي الشعيبيه كنشكرها حتى هي بزاف بزاف، الشعيبيه وكبور، ما نساوش كبور، الا قلنا الشعيبيه خاصها ضروري نذكروا كبور لا يتقلق لينا. كنشكرهم بزاف بزاف، ويا ربي يخليهم ليا يا ربي ويطول ليا في عمرهم. ما عرفتش واخا ما عرفتش واش عجبها الفيديو ولا لا الشعيبيه، المهم قلنا على الله قلت على الله غنجرب هو هذاك، ويا ربي يا ربي تسهل على كل واحد، ويا ربي توقف مع كل واحد يا ربي امين. والله يعفو على كل واحد يا ربي، اللي مريض الله يعفو عليه، اللي محتاج الله ييسر ليه امورهم كلهم يا ربي يا ربي. ويا ربي تحيد علينا غير هذا الوباء، يا ربي تحيد علينا غير هذا الوباء، باش كل واحد يمشي عند عائلته ويشوفها ويجلس معها شي شوية. والله العظيم كنت انا غادا في عيد رمضان كنت فرحان انني غادي ندوز معاهم العيد، اول العيد غندوزو معاهم بالساعات مولفه ديما كنمشي مورا العيد ولا قبل العيد، ولكن العيد زعما باش ندوزو معاهم ما عمرني طاحت لي الفرصة باش ندوز معاهم العيد، داكشي علاش ما كتبش. ومرة الجاية ان شاء الله نعوضها يا ربي، يعوضها لينا سيدي ربي ان شاء الله. غير الواحد الصبر وصافي، راه كتجي شي وقيته الواحد كيتقلق وكيبقى فيه الحال، ولكن الصبر صافي ان شاء الله كلشي غادي يدوز يا ربي يمين. كما قلت لكم ما تنسونيش من les likes. دابا راه جيت للدار حتى كاين شي برد، درت موينطه ومخيده وشالت PC بغيت ندير شي مونتاج لواحد الفيديوهات باقيين عندي شحال هادي، حيت شحال هادي ما كنحطش الفيديوهات بزاف، ولكن حيت ما كنديرهمش المونتاج. المهم ما نطولش عليكم في الهضرة، ما نزيدش هي بلا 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 بلا. يلا نخليكم وفيديو القادم الجاي ان شاء الله. انا دابا درت لكم فيديو قصير غير الظهور ديالي، المهم نتوما راه كانوا عارفين. يلا كنحماق عليكم ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وبصيمات بزاف. بس.